notre stratégie est très claire aujourd'hui. Nous sommes en train de discuter une loi cadre qui a réservé tout un article, plusieurs même, 31, 32, à la question des langues. Cette loi cadre s'inspire de 3 références. La Constitution, et aujourd'hui, elle a 2 جوج الفصول 35 qui traitent de ces questions de langue. Et deuxième référence pour nous, ce sont les orientations royales. Sa Majesté, depuis 2007, a fait un état des lieux de la question des langues, et notamment des langues d'enseignement. La deuxième référence, c'est la vision stratégique, qui a une composition tellement élargie, qui a réfléchi à la question et qui nous a proposé également un modèle. Donc nous avons pris en compte ces 3 références et nous avons élaboré donc une proposition dans le cadre de cette loi cadre. Aujourd'hui, ce que nous défendons, c'est une question d'équité. C'est que tous les Marocains puissent bénéficier du même type d'enseignement. Parce qu'aujourd'hui, nous avons remarqué que ceux qui ont la capacité de payer des écoles privées, ils sont mieux formés en langue que ceux qui sont restés à l'école publique. Et je ne dis pas ça comme ça, je dis ça en connaissance de cause. Parce que quand on va au niveau des facultés des sciences, par exemple, ceux qui réussissent rapidement, c'est ceux qui viennent du privé. Parce qu'ils ont une maîtrise de langue très importante. J'ai également vécu entre le lycée et le supérieur de ces lauréats du baccalauréat dans les premières années de fac. Il y a un pourcentage non négligeable, pratiquement 26%, qui n'arrivent même pas à passer l'examen de premier semestre parce qu'ils se retrouvent dans un environnement qui n'est pas le leur. Ils se retrouvent complètement désarmés parce qu'ils ne maîtrisent pas les langues. Et aujourd'hui, le problème est encore pire. 34% de nos étudiants, de nos bacheliers, vont aller choisir des filières en arabe, dispensées en arabe, pour fuir justement la question de langue. Donc nous avons des bacheliers scientifiques qui font des filières sciences humaines et sociales, alors qu'on devrait avoir plus d'étudiants en sciences. Et pourquoi je vous dis ça? Parce que nous enregistrons un recul d'inscription au niveau des disciplines scientifiques. Et maintenant, 1363 إعدادية على المستوى الوطني اللي كتخدم تقريبا هذه الخدمة 85,000 تلميذ، 892 على المستوى التأهيلي، 99,000 تلميذ بالنسبة للمسالك الدولية بالفرنسية. جاو عندنا واحد العدد جمعيات ديال القطاع الخاص كيطلبوا منا السنة المنصرمة الله يخليكم ديروا لنا المسالك الدولية في الإعدادي. واليوم يمكن يقول لك بان الخاص تقريبا معمم 100%، والعمومي احنا ماشي بالوتيره، لان هذا كنوازيو معاه تكوين الاساتذه. طلقنا هذه ورشه تكوين الاساتذه في اللي كيقريو الرياضيات والعلوم الفيزياء والكيمياء وايضا العلوم الحياه والارض بالفرنسيه. دونك 1000 استاذ دابا في طور التكوين باش يمكن يواكب هذه العمليه هذه. La contribution financière. Aujourd'hui, la loi, elle est très claire. Le principe de la gratuité dans l'enseignement obligatoire n'est absolument pas discuté. Donc, ضمان المجانية في التعليم الإلزامي. التعليم الإلزامي اليوم وصلت ل 16 سنة. وأكثر من هذا، الدولة كتضمن المجانيه لكل تلميذ معوز اللي ما يمكن اللي يستمر في الدراسه ديالو على المستوى التاهيلي والجامعي وما استطاعش باش يؤدي هذا الرسوم. Alors de quoi on est en train de parler aussi? On est en train de parler de ROSOM, les frais de scolarité. On n'est pas en train de parler de les frais d'inscription, pas les frais de scolarité. ROSOM. هذا القانون هذا جا باش ينصف واحد العدد ديال العائلات المعوزه، لان اليوم واحد العدد ديال النماذج كيطبقوا هذا الرسوم. باش نمكنوا من العائلات المعوزه ما تخلصش الرسوم اللي اليوم كتخلص، راه كيخلص واحد 100 درهم تقريبا.
لا على المستوى الابتدائي والثانوي لا على المستوى الجامعي. دونك فاش غيخرج هذا القانون ان شاء الله، هاد العائلات المعوزه ما غاديش تخلص هاد الرسوم. هاد الرسوم شنو هي؟ هاد الرسوم ماشي باش انها تمويل هاد الاصلاح. تمويل الاصلاح غيكون واحد الصندوق اللي غادي تخلقوا الدوله. هاد الرسوم غادي يستافدوا منه مباشره المؤسسات اللي غادي تاخذ هاد الرسوم باش تجود الخدمه واللي غادي تقدم للتلميذ او للطالب. وحاجه اخرى، كان واحد الجدل على شنو هي العائله الميسوره وشنو هي العائله المعوزه. العائله الميسوره ما كتشملش العائله الفقيره ولا الهشه ولا المتوسطه نهائيا. ميسوره راه ميسوره راه، والرسوم لا يتجاوزون واحد 500 درهم في السنه، واحد العدد ديال النماذج اللي كاينه حاليا. قضيه ديال الباتريمون، effectivement aujourd'hui la mise en place de la réforme elle a un coût. On a à peu près estimé à 10 milliards de dirhams chaque année pour la mise en exécution de la réforme. Et donc c'est pour ça que je vous ai dit, il y aura un fonds qui va être créé, accompagner cet effort de réforme. Le patrimoine dont dispose le ministère est un patrimoine extraordinaire, à peu près 500 écoles, mais il n'a jamais été question de vendre ce patrimoine. On peut faire par adjudication publique des conventions avec du privé pour développer des structures scolaires. Mais qu'est-ce qu'on va gagner là? On ne va pas gagner, c'est-à-dire c'est pour favoriser la scolarisation, c'est tout. Mais ça ne va pas générer des grandes sommes. Mais il n'a jamais été question qu'on puisse vendre notre patrimoine pour pouvoir avoir de l'argent et le faire ailleurs. Donc c'est une question, voilà, tranchée et définitive. Donc on n'est pas là pour vendre notre patrimoine. On est là pour le réhabiliter, l'améliorer, pour faire des conventions avec du privé ou d'autres organismes pour faire des structures scolaires, d'accord? Dans le cadre d'une adjudication publique transparente, mais il n'a jamais été question de vendre quoi que ce soit. Donc la question du financement va provenir principalement de ce fonds. مشيت على الحسابات، خرجوا واحد التقرير على البرنامج الاستعجالي. في البرنامج الاستعجالي 2009 2012 برنامج استعجالي اللي على الاكاديميات والجامعات. انا ذاك كمتعامل الكليه ويمكن لي نقول لك بان في ذيك السنوات عرفت الكليه واحد الاقتدار هائل. مرينا من 450,000 طالب الى اليوم تقريبا 940,000 طالب. يمكن لي نقول لكم ما كانش ذاك البرنامج الاستعجالي بذاك التمويل اللي مهم، ما عرفتش فين كانت غتكون الجامعه المغربيه انذاك حاليا، لان البرنامج الاستعجالي مكننا باش نبنيو واحد العدد ديال المدرجات، باش نجهزوا واحد العدد ديال القاعات، وباش نغيروا الفضاءات الجامعيه. والحمد لله تمكنا ونديروا واحد البرامج بيداغوجيه ايضا اللي مكنتنا باش تكون واحد القفزه نوعيه. هذا على المستوى الجامعي. المستوى ديال الاكاديميات ترصدت ايضا ميزانيه كبرى اللي مكنات واحد العدد ديال الاحداثات، وهانتوما شفتوا الوتيره ديال الاحداثات وشنو ما مكنت من نسب ديال التمدرس، وايضا اقتناءات ديال واحد العدد ديال المعدات والتجهيزات. وتم هذا تقريبا واحد الميزانيه ديال 43 مليار ديال الدرهم. هذا برنامج وطني هديف ووقف، وكان مؤسس لواحد المبدا اللي مهم. شنو هو هذا المبدا؟ هو المبدا ديال التعاقد بين على حسب المعايير بين الجامعه والوزاره، بين الاكاديميات والوزاره. ديال الاسر كيحتفظوا بالتلميذه ديالهم بين الابتدائي والاعدادي، ما كيخليوهاش تمشي تكمل الاعدادي. اما الفتاه كتزوج، كاين واحد القضيه اخرى هي الجانبيه ديال المدرسه. اليوم الحمد لله كنحسنوا الوضع ديال المدرسه المغربيه حتى نخلقوا واحد الجانبيه. وغادي علاش؟ لان اليوم فاش كيجي وكتلقى واحد وضعيه الاكتظاظ في واحد المؤسسه، كيقول واحد العدد ديال الاباء كيقول كاينش نصيفط بنتي ولا ولدي وما عنده فين يجلس ولا هذا. هذه الامور كاين واحد المجهود كبير. النقل المدرسي ايضا هو اشكاليه ديال هذا القطاع المدرسي،
لهذا حنا اليوم عندنا ارقام سطرناها وعندنا اهداف مدققه باش ان شاء الله نقلصوا من هذا الهدر الدراسي، حيث هذا هو العمل الحقيقي اللي كنشتغلوا عليه. الاصلاح اليوم، واش هذا الاصلاح واش انطلق ام لا؟ انا يمكن نقول لك الحمد لله درنا الاصلاح الحقيقي، البناء الحقيقي ديال المدرسه المغربيه وانطلق ماشي اليوم، انطلق من 2015. واليوم حنايا ان شاء الله كنقويو الركيزه ديال هذا الاصلاح وكنتمنوه سنه بعد سنه. واليوم كاين الحمد لله واحد التعبئه مهمه حول المدرسه المغربيه باش تكسب الثقه ديال المغاربه وترفع الرهان والانتظارات ديال المجتمع باكمله. هذا الاصلاح ديال المدرسه المغربيه استجابه للاخ ديال العمق ما يمكن يتم الا بتثمين العمل اللي كيقوموا به الفاعلين الحقيقيين التربويين، تثمين العمل ديالهم، التحفيز ديالهم والاعتراف بما يقومون به. اليوم كاين واحد العدد ديال الملفات المفتوحه، حنا كنشتغلوا مع النقابات الاكثر تمثيليه وما عمر ما كان الحوار مقطوع، ديما كنشتغلوا معاهم. كاين لجان موضوعاتيه والحمد لله عندنا اليوم واحد الملف ديال التسويه اللي جاهز. غير اللي بغيت نقول لك هاد باش نديروا الامور في اماكن ديالها، غير هاد السلم تسعود ما نغفلوش واحد الجانب، راه 35% كيستافدوا من الترقيه سنويا بالنمط ديال الترقيه العاديه ديال 6 سنوات 10 سنوات والتسقيف. غير ما نغفلوش هذا الجانب، ما نجيوش اليوم نقولوا الترقيه للجميع بدقه واحده، راه كاين واحد 35% كيستافدوا سنويا. المتعاقدين اليوم انا المفهوم ديال المتعاقد ما بقاش، هادو ولاو اطر تربويه للاكاديميات. كاين نظام اساسي الذي يؤطر التوظيف ديالهم اللي كيامن لهم الحقوق ديالهم واللي كيفرض عليهم واحد العدد ديال الواجبات، واللي فاش كتقارنهم مع الناس ديال الوظيفه العموميه ما كاين حتى شي فرق نهائيا، واللي اليوم الحمد لله كيقوموا واحد العمل جد جبار. لا اليوم استجبنا باش تقليص هذا الاكتظاظ وديال التمدرس في واحد العدد ديال المناطق راه بهاد الاساتذه هذا اللي ما يمكننا الا نوهوا بهم. كاين قلت لك فتحنا اوراق في الملفات كامله الحمد لله دابا، ووزاره التربيه الوطنيه راه ماشي هي الوحيده مسؤوله على هذا الملف، راه الحكومه، هذا مشكل ديال الحكومه، لان كاين واحد الاثر مالي خص وزاره الماليه تستجب الوظيفه العموميه، لان كاين اثر على قطاعات اخرى، ولا بد هذا الشيء غادي يكون متمن من طرف السيد رئيس الحكومه. اذا قطعنا واحد الاشواط كبيره ومهمه، واليوم غادي ان شاء الله عما قريب غنتلاقى مع النقابات الاكثر تمثيليه ونقدموا لهم هاد لي بيست دو سوليسيون ديال تسويه هاد الملفات، وغنناقشوا معاهم كيفاش غادي ننزلوا هاد التسويه. ولكن كان اريد ان اشيد بهذا الناس، بهذا الفاعلين، العمل اللي كيقوموا به والموقع ديالهم والمسؤوليه ديالهم في هذا الاصلاح اللي حنا بصدده.